السلام عليكم. اليوم غادي نكملو الدرس ديال ميكانيك دو بوين. غادي نشوفو اليوم الغوبير فريني. هاد الغوبير كنستعملوه فاش كيكون عندنا واحد البوين. كما قلت لكم الروبير فرينيت كنستعملوه فاش كنبغيو ندرسو الموفمون ديال واحد لو بوين اللي المسار ديالها منحني، يعني ما كيكونش مستقيمي اولا محدد. بالتالي كنحتاجو هاد الغوبير باش نخدمو ونعرفو وندرسو الموفمون ديالها و لا فيتاس ديالها و لاكسيليراسيون ديالها. سميتو باش نحسبو لا ديستانس. هنايا كنخدمو بفيكتور باش نحسبو الفيكتور M1 M2، يعني هاد لو بوين ام اللي مشات لينا من M1 ل M2 كتساوي لينا M1 O فيكتور M1 O بلس الفيكتور O M2. هذه علاقة شار اللي كنا درناها في الليسي على ما اعتقد ودرناها حتى في الكوليج. عندنا هنايا جوج ديال لي ديريفي، هنا كنديرو دلتا وهنا كنديرو دي. امتى كنستعملو دلتا وامتى كنستعملو دي؟ دلتا او ام كتساوي لينا او ام 2 موان او ام 1. كنستعملوها الا كانت عندنا الا كانت لا ديستانس بين البوين ام 1 ام 2 كبيره، يعني ام 1 et ام 2 sont loin. اما بتيت دي وتا هي كتكون نفس المعادله، فهي كنستعملوها فاش كيكون عندنا لي دو بوين سون بروش، يعني المسافه بيناتهم صغيره بزاف. مثلا هاد ام 1 تكون هنا، ام 2 تكون حداها، يعني كتكون صغيره بزاف. بالتالي كنستعملو دي او ام. وكيف ديما الهدف كيف ديما الهدف ديالنا هو اننا نحددو الفيتاس ديال هاد لو بوين في هاد الغوبير بارابور او طون. كنعرفو بان لا فيتاس ديال ام في غوبير ار هي لا ديريفي ديال او ام فيكتور دو بوزيسيون بارابور او طون في هاد الغوبير. كيفاش غنحددوها في هاد الحاله؟ عندنا الديريفي ديال او ام كيساوي لينا ام 1 هذا لاك سويفون تي. شناهي هاد تي؟ هاد تي هي هي المتجهه، هي هاد الفيكتور اونيتير اللي كتبعها هذيك الحركه ديال ام. باش نمشيو من ام 1 ل ام 2 كنمشيو سويفون الفيكتور تي، وهي كتكون هي فيكتور طونجونسيال، كتكون مماس لهاد المنحنى ديالها وكتكون موبيل، يعني على حساب فينا بلاصه غنخدمو الموفمون اللي كتساوي لينا هنا. الا رديتو البال كتبت ديريفي ديال او ام كيساوي لينا ديريفي ديال اس سويفون تي سويفون الفيكتور تي. هنا فهاد الغوبير دائما كنرسمو واحد الدائره كتكون مماسه للمنحنى ديال ام، كيكون الشعاع ديالها هو ار، كيكون الشعاع ديالها هو ار. هاد الشعاع ار، هاد القوس بين ام 1 و ام 2 بين ام عفوا و ام 1 هو اللي كنعطيوه الالفابي اس، يعني الديريفي ديال اس يعني ام 1 ام 1 هي الديريفي ديال اس سويفون هاد الفيكتور طونجونسيال تي. الى رديتو البال هنايا هاد اس كما كنعرفو دائما هي
هي ار اس كتساوي لنا ار شعاع فوا تيتا. هاد الزاوية اللي مكونة عندنا بين لي دو بوين، يعني الديريفي ديال اس كيساوي لنا ار حيتاش ار كونستانت الديريفي ديال تيتا، حيتاش هاد تيتا غتبقى تتحول على حساب ام فين غادي تمشي، مرة غادي تكون هنا، مرة غادي تكون هنا، مرة هنا، مرة هنا، يعني تيتا غادي تبقى كتغير لينا، غتكون فاريي. دونك غادي نعوضو بالديريفي ديال او ام كيساوي بلاصة هاد لاك ام ام ان سويفون تي غنديرو الديريفي ديال اس سويفون فيكتور تي. غنعوضو هاد الديريفي ديال اس بهاد الغولاسيون هادي، غادي يعطينا ار ديريفي ديال تيتا سويفون تي سويفون تي. إلا جينا هنا الغولاسيون رجعنا عوضناها، غتولي عندنا الديريفي، عفوا هنا كان واحد الخطأ صححتو حيتاش عاودت الديريفي للمرة الثانية. يعني غتولي عندنا الفيتيس كتساوي الديريفي ديال اس، ها هي حيتاش هي الديريفي ديال او ام الديريفي ديال او ام بارابور او طون، والديريفي ديال او ام هو الديريفي ديال اس سويفون تي بارابور او طون في الغوبير ار اللي خدامين فيه. غادي نجيو هنا صافي، هادي هي الغولاسيون ديالنا. الا كانت عندنا تيتا و ار نقدروا نديرو الديريفي وكنحسبوها، ولا كان مطلوب منا غير اننا نوصلو غولاسيون صافي هي هادي. ودابا غندوزو لاكسيليراسيون ديال ام في الغوبير فريني. هي الديريفي ديال الفيتيس بارابور او طون في هاد الغوبير كيف ما ديما، اللي هي الديريفي ديال الديريفي ديال اس بارابور او طون سويفون الفيكتور تي، اللي كتعطينا الديريفي سكوندير ديال اس بارابور الديريفي سكوندير دو طون في الغوبير ار سويفون تي بلس الديريفي ديال تي بارابور au طون فوا الديريفي ديال اس بارابور au طون. فاش كيكون عندنا الديريفي ديال زوج ديال واحد الجداء، يعني عندي الحد الاول والحد الثاني، ف الغولاسيون اشنو القاعده اش كتقول لنا؟ كتقول لنا كنديروا الديريفي ديال الاول كنخليو الثاني، هي هادي الديريفي سكوندير ديال اس بارابور او طون سويفون تي، خليت تي كيف ما هي. في المره الثانيه غادي نخلي دي اس كيف ما هي، ها هي، وغادي ندير الديريفي لتي بارابور او طون اللي غادي تعطيني. دابا غادي نخدم غير على هاد الديريفي هذا، خصني نحسبو شحال كيساوي. الديريفي ديال تي بارابور او طون في الغوبير ار كيساوي لينا، هنا غادي نضرب في الديريفي ديال تيتا ونقسم عليه، يعني بحال ما درت والو، غنضرب يعني غتولي عندي الديريفي ديال فيكتور تي بارابور تيتا فوا الديريفي ديال تيتا بارابور او طون اللي كتساوي لينا الفيكتور ان الديريفي ديال تي بارابور تيتا كتساوي لنا ان اللي كتكون بيربونديكولير على على الفيكتور تي. انا غنعاود نبرهن لكم عليها فوا الديريفي ديال تيتا بارابور او طون. هنا حطيت غوبير ديالي، نزلنا التي لهنايا درنا ليها الاسقاط، هنا عندي تيتا، هادي تيتا
وهذه اللي هنايا حتى هي تيتا. هذه بيربونديكولير على على الفيكتور تي. دابا غادي خصنا نقلبوا على تي من هنا. الا بغينا نحسبوا الاحداثيات ديال تي هي هنا، يعني هنا هو الكوسينوس ديال تيتا سويفون جي، ها هي. وبما انها نازله لتحت يعني غادي تكون موان سينوس ديال تيتا سويفون كا، حيتاش عندي هنايا نازله وكا الفوق غادي ندير موان، يعني موان سينوس تيتا سويفون كا. غادي نرجع لان لي بيربونديكولير عليها. الى درت لها حتى هي الاسقاط وحسبتها، اشنو غادي تخرج لنا؟ هاد هنا هادشي اشنو كيساوي موان، حيتاش غادي سميتو هادشي شحال كيساوي لينا موان موان. هنايا عندنا موان سينوس سويفون جي، موان سينوس تيتا سويفون جي. هاهي تيتا يعني هي نفسها هادي، يعني غتكون عندنا هنايا موان سينوس تيتا سويفون جي. الى بغيت نحسب هادي هي هادي، يعني اسقاط ديالها كيساوي لينا موان كوس تيتا سويفون كا، حيتاش حتى هي غاديه في الاكس ديالها غنديرو موان، وهادي غاديه في الاكس ديال جي غنديرو فيها موان، يعني غتولي عندنا موان سينوس تيتا سويفون جي موان كوسينوس تيتا سويفون كا. الى درنا الديريفي لتي كوسينوس تيتا سويفون جي، الديريفي ديال الكوسينوس هو موان سينوس، يعني غادي ندير موان سينوس تيتا سويفون جي. عندنا موان سينوس تيتا سويفون كا، الديريفي ديال سينوس هو الكوسينوس، ومع موان هي موان كوسينوس تيتا سويفون كا. الا رديتو البال ان هادي كتساوي هادي، هيا موان سينوس تيتا سويفون جي هي هادي، موان كوسينوس تيتا سويفون كا هي هادي اللي هي ان. وبالتالي الديريفي ديال تي كيساوي لينا الديريفي ديال تي بارابور تيتا كيساوي لينا ان، الفيكتور ان. دابا غنعاودو نرجعو للغولاسيون غنعوضو فيها. عندنا الديريفي ديال تي بارابور طون في الغوبير ار كتساوي لنا الديريفي ديال تي بارابور تيتا فوا الديريفي ديال تيتا بارابور طون كتساوي لنا ان. هاد لابارتي هادي كتساوي ان، ها هي حطيتها، وغادي تبقى لي هاد لابارتي اللي هي الديريفي ديال تيتا بارابور طون. غادي ندخل عليها الديريفي ديال اس، غنضرب ونقسم في نفس الوقت باش تبقى عندي الغولاسيون متوازنه. الا جيت هنايا وبغيت نعوض الديريفي ديال تيتا، الديريفي ديال تيتا الا رجعنا للغولاسيون اللي كانت عندنا قبيله، الديريفي ديال تيتا هو دي اس على ار، يعني هنا بتكون عندي اولا نعوض دي اس اللي كتساوي ار فوا الديريفي ديال تيتا، غتولي عندي على هذا الشكل هذا ان فوا الديريفي ديال تيتا على ار فوا الديريفي ديال تيتا فوا الديريفي ديال اس بارابور او طون. غادي نختزل الديريفي ديال تيتا مع الديريفي ديال تيتا، غادي تبقى لينا ان الفيكتور ان فوا ان سور ار فوا هادي كيف ما لقيناها قبيله في الاول فاش حسبنا لا فيتاس، لقينا الفيتاس كتساوي لنا الديريفي ديال اس بارابور او طون، يعني حنا غنعوضو هنايا غير هاد المره غادي تكون موديل ما غاديش تكون فيكتور، وفي النتيجه غتخرج لينا
V sur R suivant N. دابا غير خصنا نحسبو لاكسيليراسيون ديال لو بوين ام في نفس الغوبير. كيف ما كنعرفو قاعده كتقول لنا لاكسيليراسيون ديال لو بوين ام فواحد الغوبير ار هي الديريفي ديال الفيتيس ديال هذيك لو بوين ام ديال ام في ار بارابور او طون في نفس الغوبير. احنا غادي نعوضو هنا الديريفي ديال لا فيتيس هي لقيناها قبيله هي الديريفي ديال اس بارابور تي في ار سويفون تي. هنا غادي نديرو نفس العمليه اللي درنا قبيله، تخرج لنا الديريفي سكوندير ديال اس بارابور ديريفي سكوندير ديال لو طون سويفون تي بلس dérivé ديال اس par rapport au temps fois dérivé ديال t par rapport au temps. كيف ما قلنا قاعدة هي أننا كنديرو الديريفي الأول وكنخليو الثاني كنضربوه في الثاني كيف ما هو، كنديرو عاوتاني الديريفي للثاني كنضربوه في الأول كيف ما هو. هادشي اللي درت هنا. هنا غادي نعوض هاد الديريفي سكوندير ديال اس هو الديريفي الاول ديال الفيتيس الى حيدنا الديريفي الاول ديال الفيتيس الى حيدنا هادي خلينا غير هاد الديريفي هادي هي الفيتيس غادي نعوضنا بها هنايا ولات عندنا الديريفي ديال الفيتيس ديال لو بوين ام في الغوبير ار سويفون تي بلس هذه هي الفيتيس الموديل ديال الفيتيس فوا الديريفي ديال تي ديال فيكتور تي بارابور او طون حسبناها قبيله ولقينا هي عفوا نسيت هنايا هي في سور ار سويفون ان اللي غتعطينا في الاخر هاد الديريفي ديال الفيتيس بارابور او طون سويفون تي هاد هي فيكتور طونجونسيال اللي قلت لكم قبيله هي لاكسيليراسيون طونجونسيال. هنا غادي نعمل غتولي عندي الفيتيس كاري سور ار سويفون ان اللي هي الفيتيس اللي هي لاكسيليراسيون نورمال. صافي هما تتكون حصلنا على لاكسيليراسيون على الفيتيس في هذا الغوبير، هذا هو الهدف ديالنا. ودابا غادي نهضروا على شونجمون دو ريفيرونسيال. دابا غادي نشوفوا شونجمون دو ريفيرونسيال. عندنا دو روبير الاول اللي هو هذا او اي جي كا خديناه فيكس. روبير 1 اللي هو هذا اللي هو موبيل او 1 اي 1 جي 1 كا 1. بغينا ندرسو الموفمون ديال هاد لو بوين ام. لو بوت ديالنا هنايا هو اننا هو نلقاو الغولاسيون. هيا trouver la relation entre la vitesse de point M dans un repère R et la vitesse de M dans un repère R1 et la relation entre l'accélération d'une point M dans un repère R et l'accélération dans une point M dans un repère R1. هنا غيكونوا عندنا دو روبير ديفيرون وخصنا نلقاو الغولاسيون بين ديال لا فيتيس ديال هاد لو بوين ام و الغولاسيون بين لاكسيليراسيون ديالهم. هنا عندنا او ام فيكتور بوزيسيون كتساوي لنا او 1
بلس O1 M اللي خدينا O1 كتساوي لنا X suivant A plus Y suivant G plus Z suivant K وخدينا O1 M كتساوي لنا X1 suivant A plus suivant A plus هنا عندنا بلو هنا 1 وهنا 1 وهنا 1 X1 suivant E1 plus Y1 suivant G1 plus Z1 suivant K1 la vitesse ديال point M في هاد الغوبير كتساوي لنا الديريفي ديال فيكتور بوزيسيون OM par rapport au temps في هاد الغوبير اللي كتساوي لنا الديريفي ديال O1 par rapport au temps في هاد الغوبير plus dérivé ديال O1M par rapport au temps في هاد الغوبير في الغوبير R1 اللي كتساوي لنا لا فيتيس ديال O1 في الغوبير R plus الفيتيس ديال M في الغوبير 1. عندنا هنا واحد الغولاسيون اللي كنخدمو بها كتقول لنا هاد القاعده الديريفي ديال الفيكتور U par rapport au temps في الغوبير R كتساوي لنا الديريفي ديال الفيكتور U par rapport au temps في الغوبير R1 plus اوميغا الفيكتور اوميغا فيكتوريال الفيكتور U. هاد اوميغا هي فيكتور دو روتاسيون دونك نرجعو للغولاسيون ديالنا باش نطبقو فيها هادشي. عندنا الفيكتور فيتيس ديال ام في الغوبير ار كتساوي لنا لقيناها كتساوي لنا الفيتيس ديال او 1 في الغوبير ار بلس الفيتيس ديال ام في الغوبير ار 1. حنا عوضنا هذيك الفيتيس ديال او الفيتيس ديال عوضنا الديريفي ديال او الديريفي ديال او ام بارابور او طون في الغوبير R1 بالديريفي ديال او ام بارابور او طون في الغوبير R نيت بلس اوميغا فيكتوريال او 1 ام. الفيكتور هادي هي هادي عاودنا حطيناها الديريفي ديال او 1 ام في بارابور او طون في ار هي نيت الفيتيس ديال ام في الغوبير ار بلس اوميغا فيكتوريال او 1 ام. هاد لا فيتيس هادي هاد لا فيتيس هادي اللي هي هادي هي لا فيكتور دو فيتيس relatif كنرمزو ليها في ار. اما الفيتيس ديال او 1 في الغوبير ار بلس اوميغا فيكتوريال او 1 ام هي الفيتيس دونطرينمون كنرمزو ليها في او وكتولي عندنا غولاسيون على هاد الشكل هذا. لا فيتيس ديال ام في الغوبير ار كتساوي لنا الفيتيس غولاتيف بلس الفيتيس دونطرينمون. دابا غادي ندوزو لاكسيليراسيون. كما كنعرفو لاكسيليراسيون ديال لو بوين ام في الغوبير ار هي الديريفي الثاني الديريفي الثاني ديال او ام بارابور او طون في ار اللي كتساوي لنا الديريفي ديال في ديال فيتيس ديال ام بارابور او طون في نفس الغوبير اللي كتساوي لنا هاد الا درنا ليها الديريفي اشنو كتعطينا الديريفي ديال في المره الاولى غادي هنا غادي نخدمو بالغولاسيون اللي لقينا قبيله اللي هي هادي الديريفي ديال الفيتيس ديال ام
حيتاش هادي كاملة هي لا فيتيس. غنديرو الديريفي ديال في فيتيس ديال ام بارابور او طون في ار بلس الديريفي ديال او الفيتيس ديال او في الروبير ار بلس الديريفي ديال اوميغا متجهي او ان ام. وغادي نلقاو هاد الشكل هذا. الى حسبنا هاد الديريفي ديال الفيتاس ديال او 1 في الروبير ار هي لاكسيليراسيون ديال او 1 في ار، و الديريفي ديال الفيتاس ديال ام في روبير ار 1. هنا عندنا الديريفي ديال الفيتاس ديال ام في الروبير ار 1 بارابور الروبير ار هي الديريفي ديال الفيتاس ديال ام في روبير بارابور طون في الروبير ار 1 بلس اوميغا تانجنسيال فيكتوريال الفيتيس ديال ام في الروبير ار. هاد زوج جبناهم من هادي الغولاسيون اللي هضرنا عليها قبيله، يعني الغولاسيون بين لا فيتاس في الروبير 1 و الروبير ار. هنا عندنا بلس هاد الديريفي هذا الديريفي ديال اوميغا هو اوميغا بوين. في المره الاولى كنخليو البارتي الثانيه كنخليوها كيف ما هي، يعني غتكون عندنا اوميغا بوين فيكتوريال او 1 ام ها هي بلس المره الثانيه غنخليو اوميغا وغنديرو الديريفي او 1 ام ديريفي، يعني عندنا اوميغا فيكتوريال ديريفي ديال او ام او 1 ام بارابور او طون في الروبير ار. كتساوي لينا لاكسيلاراسيون ديال او 1 في روبير ار. هنا هاد اوميغا فيكتوريال او ام 1 هي هادي اللي عندنا هنايا. عندنا هنا لاكسيلاراسيون ريلاتيف هي هادي اللي هنايا. وشنو بقى لينا؟ بقات لينا هادي وهادي، هادي هي هادي غنعاود نكتبها كيف ما هي، وهادي هي هادي غتبقى لي هادي. غنعاود بحال غنعاود نشرها، غنعاود ندير هاد الديريفي بالنسبه للغوبير. غادي تعطيني هاد النتيجه هادي، غتعطيني بلس اوميغا فيكتوريال الديريفي ديال او 1 ام بارابور او طون في الغوبير ار بلس اوميغا كما قلنا الديريفي ديال او 1 ام بارابور او طون في الغوبير ار 1 هي الديريفي ديال او 1 ام بارابور او طون في الغوبير ار بلس اوميغا فيكتوريال او 1 ام. دابا غادي نجي ونحاول نبسط هاد ليكسبرسيون هذا. هادي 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 ودابا غادي نشر هادي اوميغا ديريفي ديال او ام بارابور طون في روبير ار. هادي هي لا فيتيس ديال ام، يعني بغيت لي عندي اوميغا فيكتوريال لا فيتيس ريلاتيف ديال ام
قلنا عندنا أوميغا، هذه هي الفيتيس، يعني عندنا أوميغا في لا فيتيس الفيتيس ديال ام بارابور في الغوبير ار. وعندنا هنايا عاوتاني اوميغا فيكتوريال فيتيس غولاتيف عاوتاني، يعني غادي تولي عندنا زوج مرات اوميغا في اوميغا فيكتوريال لا فيتيس غولاتيف. هنا غادي تبقى عندنا عاوتاني اوميغا في اوميغا لا اوميغا فيكتوريال او ان ام اللي هي هادي. هاد التعبير هذا كامل كيعطينا لاكسيليراسيون دونطرينمون. هذا خلاص لاكسيليراسيون غولاتيف، وهذا لاكسيليراسيون سي اللي هي لاكسيليراسيون كونيول. دابا غادي نشوفو تيب ديال لو موفمون. عندنا في لو موفمون عندنا اما موفمون ريكتيلين، يعني كتكون الحركه مستقيميه، يا اما سيركولير يعني دائريه، يا اما هيلوكويدال يعني على هذا الشكل هذا بحال إليس. اللي كتهمنا حنايا بزاف واللي مهمه وكتحط هي هاد ريكتيلين، وكتنقسم لينا لزوج ديال الحالات، يا اما موفمون اونيفورم يا اما موفمون فاريي. في اونيفورم يعني كتكون حركه منتظمه. هاد الحركه منتظمه كيفاش نقدروا نبرهنوا عليها؟ كيكون عندنا اكس دو تي كتكتب على الشكل في تي بلس اكس زيرو، كتكون الفيتيس كونستانت، لاكسيليراسيون نول، او البرودوي سكالير ديال الفيتيس مع لاكسيليراسيون تيغالا زيرو. اما هنا بالنسبه الموفمون فاري عندنا يا اما روتاردي يا اما اكسيليري. في روتاردي كتكتب لينا على الشكل اكس دو تي بلس اكس دو تي كتساوي لينا ان دومي لاكسيليراسيون تي كاري بلس في دو تي بلس اكس زيرو. فيهم بجوجهم كتكتب على نفس الشكل، غير هنا كتكون لا فيتيس ديمينوي غاديه وكتنقص، كتكون لاكسيليراسيون كونستانت، كتكون عندنا البرودوي سكالير ديال الفيتيس مع لاكسيليراسيون صغار من صفر. كنقولوا ان الموفمون فاريي ريكتيلين روتاردي. وهنا دائما كتكون لنا ديك الزاويه اللي كتحددها لنا الفيتيس مع لاكسيليراسيون كتكون محصوره بين بي على زوج او بي. اما في اكسيليري فكتكون عندنا قلنا الحل ديالها اكس دو تي ديالها كتكتب بنفس الشكل، غير هنا لا فيتيس كتكون غاديه كتزاد، كتكون عندنا لاكسيليراسيون كونستانت، كيكون عندنا البرودوي سكالير ديال الفيتيس مع لاكسيليراسيون كبر من صفر، وكنقولوا عندنا موفمون ريكتيلين اكسيليري. وغالبا ماشي غالبا دائما كتكون عندنا هذيك تيتا اللي كتحددها لينا لونغ اللي كتحددها لينا الفيتيس مع لاكسيليراسيون بين زيرو و بي على زوج. دابا غادي ندوزو لا ديناميك. اللي خصكم تعرفوا هو انه في لا سينيماتيك كنديروا ليتود ديال الموفمون انديبوندون او كوز، يعني ما كنهتموش بلي كوز اللي كيخليو هذاك البوان ماتيريال يتحرك. اما في الديناميك كنديروا ليتود ديال لي موفمون ديبوندون او كوز، يعني كنهتموا بلي كوز اللي كيخليوها لينا، كنديروا اعتبار لي كوز ديالها، يعني لي فورس اللي كيطبقوا لينا اولا لينيرجي. وفي لينيرجي كتكون عندنا يا اما لينيرجي كتكون عندنا جوج الاشكال، لينيرجي بوتونسييل او سينيتيك. عندنا سميتو الميديو اللي كنخدموا فيه
عندنا زوج الأنواع، عندنا يا إما ميليو إيزولي يعني معزول، أولا ميليو بسودو إيزولي وسط شبه معزول. فهاد الميليو إيزولي كنقولو عليه ميليو بارفي، حيث أن لو كورب ني سومي أ كون فورس، يعني الجسم لا يخضع لأي قوة، وهذا الشيء صعيب باش يتحقق، هادشي علاش كنقولو ليه بارفي. في الميليو بسودو إيزولي عندنا واحد القاعدة كتقول لنا لا سوم ديال لي فورس نول، هيا la somme des forces appliquées sur le corps sont nulles. دابا غندوزو للريفيرونسيال غاليليان. كنقولو عندنا ريفيرونس غاليليان الا كان كيحقق لينا اللوا الاول ديال لو بروميير لوا دو نيوتن. هي ريفيرونس ديفينيسيون الاولاني هو واحد الريفيرونسيال دون ليكيل لو بروميير لوا دو نيوتن فيريفي. والبروميير لوا دو نيوتن اشنو كيقول لنا؟ كيقول لنا دون ان روبير غاليليان سي ام فواحد لو ميليو pseudo isolé, la vitesse de m de n point m égale à constante. يعني الفيتاس constante، يعني la somme ديال les forces est égale à 0. égale à 0. في الديفينيسيون الثاني كيقولنا toutes les référentiels en mouvement de translation rectiligne uniforme، يعني تكون سميتو type ديال mouvement rectiligne uniforme par rapport à un référentiel galiléen est un référentiel galiléen. دابا غير خصنا نبينو بلي ان هاد الريفيرونسيال غاليليان حنا غنشرحو هاد الديفينيسيون الثاني. عندنا الغوبير الاول، هاد الريفيرونسيال هو غاليليان او فيكس، وعندنا الثاني موبيل وحنا ما عارفينوش واش غاليليان ولا لا، حنا عارفينو غير في موفمون ريكتيلين يونيفورم، وهو يقدر يتحرك ينزل يهبط، يعني ما عندوش مشكل حيت هو موبيل. اما هذا فيكس. غادي نشوفو لا فيتيس ديال ام، هاد لو بوين ام في الغوبير الاول غادي تكون كتساوي لنا لا فيتيس ديال ام في الغوبير الثاني بلس لا فيتيس ديال او 2 في الغوبير ار 1 بلس 2 بلس اوميغا فيكتوريال او 2 ام. هاد الغولاسيون اللي خدمنا بها قبيله بين الغولاسيون بين لا فيتيس في الغوبير الاول والغوبير الثاني. هنايا الا ما كانتش عندنا روتاسيون كيكون هاد غاما كتكون كتساوي 0، يعني هذا كيمشي كامل. او في الفيتيس ديال لا فيتيس ديال ام في الغوبير 2 كتساوينا لا فيتيس الفيتيس ديال ام في الغوبير الاول ناقص الفيتيس ديال او 2 في الغوبير الاول، كتكون عندنا كونستانت. يعني كنقولوا دونك الا خرجت لنا كونستانت كنقولوا دونك الغوبير الثاني غوبير 2 تان ريفيرونسيال غاليليان. ودابا غادي ندوزو للبرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. عندنا لا كونتيتي دو موفمون، هذا هو ليكسبرسيون ديالها، كتكتب على شكل بي دو ام dans un repère R est égal à la masse ديال هذاك ديال لو كورب اولا ديال لو بوين M fois la vitesse ديال M في لو repère R. إلا درنا الديريفي ديالها، الديريفي ديال P de M dans un repère R par rapport au temps كتساوي لنا الديريفي ديال M fois la vitesse de M
dans un repère R par rapport au temps غتعطينا هاد التعبير هذا اللي وكنعرفو ايضا عندنا واحد القاعده كتقول بان الديريفي ديال لا كونتيتي ديال دو موفمون دان بوين ام dans un repère par rapport au temps كتساوي لنا l'ensemble des forces appliquées sur le point M. من خلال هاد الغولاسيون وهاد الغولاسيون هادي وهادي غادي نستنتجو هاد القاعدة اللي هي ان الديريفي ديال لا ماس فوا لا فيتيس d'un point M dans un repère R par rapport au temps كتساوي لينا l'ensemble ديال لي فيتيس ديال لي فورس appliquées sur M. وهذه هي البرانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. هذه هي البرانسيب اللي كنخدمو به في لا ديناميك. هنا dans un cas particulier يعني ان عندنا حالة خاصة الا كانت m constante كنخرجوها لا ماس constante كنخرجوها من الديريفي كتولي عندنا لا ماس fois dérivé de la vitesse de m par rapport au temps dans un repère R كتساوينا l'ensemble des forces appliquées sur m اللي هي في نفس الوقت dérivé ديال الفيتاس هي l'accélération يعني عندنا كتساوي في الاخر غادي نلقاوها كتساوي لا ماس في l'accélération ديال point M في الغوبي R. وهذا هو la deuxième loi de Newton. Dans le cas dans un référentiel non galiléen غادي ناخدو هاد الغولاسيون غادي نحاولو نعرفوها في واحد الغوبير لي نون غاليليان غادي نلقاوها كتساوي لنا لا ماس في l'accélération relative plus l'accélération d'entraînement plus l'accélération coriolis كتساوي لنا l'ensemble des forces. هنا درنا النشر ومن بعد دوزنا هاد لي دو فورس لهنا غتولي عندنا في الاخر لا ماس فوا l'accélération relative ديال m sur r كتساوينا l'ensemble ديال لي فورس موان m la masse fois l'accélération d'entraînement moins la masse l'accélération coriolis. دابا غادي نشوفو هاد l'accélération d'entraînement هي la force d'inertie d'entraînement كنرمزو ليها ب F et E. نسيت هنا واحد l'accélération coriolis هي la force d'inertie coriolis كنرمزو ليها ب F et E. في الاخر كنحصلوا على هاد القاعده هادي اللي كتقول لنا ان لا ماس في l'accélération relative ديال لو بوين M par rapport à un repère كتساوي لنا l'ensemble ديال les forces appliquées sur M moins les forces d'inertie d'entraînement et coriolis. دابا غادي ندوزو l'équation ديفيرونسييل اللي هما المعادلات التفاضليه. فاش كنحتاجوهم في هذا البرانسيب هذا
برانسيب فوندامونتال ديال لا ديناميك. كيكون عندنا على شكل معادلة تفاضلية كيخصنا نلقاو لها الحل ديالها. هنا عندنا سميتو عندنا ليكواسيون ديفيرونسييل دو بروميير اوردر، يعني من الدرجة الأولى، y بريم بلس ا y تيغالا اف دو اكس. عندي 3 ديال الحالات، يا اما هذيك اف دو اكس تكون كتساوي صفر، يعني غتولي عندي y بريم بلس ا y كتساوي لنا صفر. هنا y دو اكس كنلقاو الحل ديالها مباشرة، هو الفا ليكسبونسيال موان ا اكس. هاد الفا كتحددها من خلال هما كيعطيوك y ديال واحد الاكس، اكس مثلا زيرو، كتعوض كتلقاها الفا وكتحط الحل. هنايا عندك y بريم كتساوي ا y، هنايا y دو اكس تيغالا الفا ليكسبونسيال ا اكس، هنا موان ا اكس، هنا ا اكس، حيتاش هادي غير ديزا لهاد الجهة. عندنا الحالة الثالثة حتى هي كنعوضو كنلقاو الحل، يعني سهلة. الحالة الثالثة إلا كانت عندنا هاد اف دو اكس يا إما حدودية، يا إما كتكتب على هاد الشكل هذا y بريم بلس ا y كتساوي لنا ا سينوس اوميغا تي بلس في، اولا كتكتب على هاد الشكل هذا واحد الكونستانت فوا ليكسبونسيال سي اكس. غنشوفو في الحالة ديال الحدودية. في الحالة ديال الحدودية كيكون عندنا الحل، السوليسيون جينيرال كيتكتب على هاد الشكل هذا y دو x est égal à y0 de x plus y p de x. y0 كنحدوها بهاد الشكل هذا y0 de x est égal à alpha l'exponentielle moins ax. كنحددوها بنفس الطريقة اللي كنخدمو بها هنايا، ومن بعد تنعوضوها هنا وكنديرو ليها لا ديريفي ديالها كنعوضوها هنا، ومن بعد كنحدو ا و بي و سي وكيولي عندنا كنلقاو y دو بي اللي هي كتساوي ا اكس على بويسونس n بلس بي دو اكس على بويسونس n موان 1 بلس سي. ومن بعد كنعوضوهم هنا وحنا لقينا اكس y دو اكس ديالنا. في الحالة الثانية فاش كتكون عندنا على شكل ا سين اوميغا تي بلس في، تتكتب على نفس الشكل الحل ديالها حتى هي كيتكتب على نفس الشكل y زيرو تنلقاوه بنفس الشكل، ولكن y دو بي كتكتب على الشكل ا كوسينوس دبليو تي بلس بيتا سينوس دبليو تي. في الحالة الثالثة حتى هي كنلقاو y زيرو بنفس الطريقة، ولكن y بي solution particulier كيتكتب على شكل a بلس b دو x عامل ليكسبونسيال سي اكس. هادشي هاد لي كا اللي عطيتكم كاملون في في ليكواسيون ديفيرونسييل ديال دو بروميير اوردر. في الدوزيام اوردر كيكون عندنا كيخصنا نكتبوها على شكل حدودية، ومن بعد كنحسبوا لها الدلتا ديالها كما قلت لكم في لوكا ديال ليكواسيون ديفيرونسييل دو دوزيام اوردر كتكون كتكتب على هذا الشكل هذا 1 y seconde plus b y prime plus c y est égal à f de x اللي كتساوي لينا، يعني حنا خصنا نكتبوها على شكل حدودية
باش نقدروا نلقاو لها الحل ديالها. كنحسبوا الدلتا اللي هو بي كاري موان 4 اسي. عندنا 3 ديال الحالات، يا اما نلقى دلتا صغر من الصفر، يا اما نلقى دلتا ديغالا زيرو، يا اما نلقى دلتا كبر من الصفر. في هذه الحالة عندي دو سوليسيون اللي حنا عارفينهم. سميتو كيتكتبوا على هذا الشكل، كيكون الناس تيكون فيها واحد البارتي ايماجينير و بارتي ريال. كيتكتب على هذا الشكل هذا ار ان مثلا كالا بي بلس اي ك. كتكون عندنا ار دو كتساوي بي موان اي ك. في هذه الحالة كيكون عندنا حل واحد اللي هو ار ديغالا موان بي سور دو ا. هنا عندنا زوج الحلول اللي هما ار واحد و ار زوج. ار واحد كيساوي موان بي موان راسين ديال دلتا سور دو ا. هنا موان بي بلس راسين ديال دلتا سور دو ا. فهاد لوكا كيكون عندنا الحل كيتكتب بهذا الشكل اكس ايكغيك دو اكس تيغالا الفا كوس كيو دو اكس بلس بيتا سين كيو دو اكس كلشي عامل ليكسبونونسيال بي دو اكس. هادي فاش كيكون عندنا دلتا صغر من الصفر. فاش كيكون عندك الدلتا كيساوي الصفر كيكون الحل هو إيكغيك دو إكس كيساوي عفوا هادي راه إيكغيك زيرو دو إكس وهادي إيكغيك زيرو دو إكس كيساوي ألفا إكس بلس بيتا ليكسبونونسيال ار إكس. في الحالة ديال دلتا قبل من الصفر كتعطينا إيكغيك زيرو دو إكس إيكال إذا كان كبر من الصفر إيكال ألفا ليكسبونونسيال ار ان إكس بلس بيتا ليكسبونونسيال ار دو إكس. حنتاش عندنا في سميتو الحل اون جينيرال السوليسيون اون جينيرال كيتكتب على هذا الشكل اكس y دو اكس ايكال y دو اكس زيرو بلس y b يعني solution particulier solution générale زيرو. فاش كنلقاو إيكغيك زيرو دو إكس كنعوضوها في المعادلة الأولى اللي كانت عندنا وكنديرو ليها الاشتقاق وكنعوضوها في المعادلة وكنحسبو باش نلقاو ألفا و بيتا. نتمنى تكونوا فهمتوا وبالتوفيق للجميع. اللي ما فهمش شي حاجة يخلي كيستيون ديالو في كومونتير.